السلام عليكم ورحمة الله. حصة أخرى من الموديول Architecture et Fonctionnement des ordinateurs. في الحصة الأخرانية توقفنا عند البيوس. البيوس اللي هو un système élémentaire d'entrée et sortie. Basic Input Output System. نظام الإدخال والإخراج الأساسي. إذن هو تهتم بلي زونتري et les sorties. Les entrées et les sorties هما دوك لي كونيكتور اللي شفناهم اكسترن او انترن. اذن هذا النظام هذا تيتعرف عليهم، خصو يعرفهم قبل من الديماراج. عندكم واحد لا ديفينيسيون هنايا نتاع من لو سيت hardware.com، و كيف قلنا ديك المره انا عطيتكم ديجا باش تقلبوا على شنو هو البيوس واش سميت لا ميموار اللي كاينه فيه. اذن البيوس هو خليط ما بين ما هو مادي وما هو برمجي، بما كيتسمى واحد الفيرم وير سي ان ماتيريال اللي فوسط منه ان لوجيسيال. كاين اللي كيسميه سيستيم بيوس، كاين اللي كيسميه روم بيوس، كاين اللي كيسميه بي سي بيوس. والفيرموير كاين اللي كيسميوها بالفرنساويه ميكرو لوجيسيال ولا ميكرو كود. اذا البيوس ما هو الا un ensemble de fonctions contenues dans la mémoire ROM de la carte mère d'un ordinateur, lui permettant d'effectuer des opérations élémentaires lors de sa mise sous tension. هذا هو البيوس. إذن البيوس اش تيدير؟ هو اللي il configure chaque périphérique connecté à la carte mère, مثلا mémoire vive, disque dur, carte d'extension, etc. C'est un périphérique. ولا نقولوا مثلا si un périphérique n'est pas présent ou ne peut pas être configuré, la carte émet des signaux sonores. إلا كان شي بيريفيريك اللي ما مكونيكتيش مع الاورديناتور ولا ما خدامش، هو مكونيكتي ولكن ما خدامش، يقدر مثلا بحال كلافيي ولا مثلا باغي ميموار ما راكباش في بلاصتها، غادي تلقى لينا دي بيب، واحد دي سينو سونور. هادوك لي بيب ولا داك الصوت اللي غادي يطلق الاورديناتور عنده معنى. ان كل صوت يعني اما بيب واحد ولا جوج تاع لي بيب ولا 3 تاع لي بيب ولا بيب طويل وواحد قصير وانسي دو سويت، هادو كلهم هاد لي كود نتاع هاد لي بيب غادي نلقاهم تيكون ديما في المانيوال نتاع لا كارت مير، داك الكتاب اللي كيكون نتاع لا كارت مير اللي عندي كيقول لي مثلا الا دار جوج نتاع لي بيب هاليرور هي هادي، الا كان بيب طويل وواحد قصير راه هاليرور السينيفيكاسيون ديالها. اما لو بروميير بيب اللي كيتلقى في الاول هذاك ما تعتبرش اون فوت، لانه الدور نتاع البيوس هو خصو يعرف هذوك الاجهزه اللي كونيكتين مع الاورديناتور ديالو مكونيكتين مع لا كارت مير ديالو بليتو، واش كاينين ولا ما كاينينش. تيبقى تي انيسياليزي واحد بواحد، يعني غادي يبدا بالبروسيسور هو الاول التيست ديالو، تيدوز لارام. كاينين اون جينيرال كاينين 13 ايتاب. لا 13 ايتاب هي نتاع الهو بارلور. اذن هذاك الهو بارلور باش يعرفوا واش خدام ولا ما خدام تيعطيه واحد باش يخرج ليه واحد بيب. ديك بيب بمعنى راه لو هو بارلور راه il فونكسيون. هاد لا ميموار كتبقى مكارديها واحد لا بيل كتسمى لا بيل سي ام او اس. هذيك لا بيل سي ام او اس اللي كاينه كيف تشوفوا هنا في واحد جوج تصويرات هنا نتاع دي بيل. كاينه الاولانيه ليثيوم سيل سي ار 2032 3 فولت، هذه نتاع لي زورديناتور الكبار، وكاينه حتى في لي بورتابل، وكاينين دي بورتابل اللي كيكون فيهم هاد لو تيب الاخر اللي كاين على اليسار لي سكوتشي وخارجين منهم دو فيل، يعني واحد نتاع البلوس والاخر نتاع الموا اللي غادي يتكونيكتاو ولا غادي يركبوا في لا كارت مير بور غاردي لي زانفورماسيون، بور غاردي هادوك لي زانفورماسيون. وقت ما تيديماري خصو يعاود يشوف هادوك لي زانفورماسيون، او بلوس تيغاردي حتى لا دات او لور.
هنا في هاد ليماج كي قلنا كاينه واحد ليماج نتاع ان كابتور ديكرون نتاع ان بيوس امريكان ميجا تريندز انترناشونال، وعندنا السنه ديالته 2007. كاين سي بي يو يعني البروسيسور انتل بنتيوم، لا فيتاس ديالته راه هي فيها 2 جيجا هرتز، السرعه 2.51 ديال البروسيسور السرعه ديالته. كاينه بريس ديل تو ران سيت اب، ديك ديل هي لا توش سوبر. الا كان عندي كلافي اونغلي راه غادي نلقى دي او ال ديل ديليت افاسي، ولا سوبريمي في كلافي فرانكوفون. يقدر يكونوا دوطخ توش، يقدر تكون مثلا اف 1، يقدر يكون مثلا اف 2، يقدر مثلا اون كومبينيزون نتاع كنترول الت شي توش اخرى. يعني يقدر يكون على حساب لا كارت مير اللي عندي. اون بليس كاين لتحت كاينين لي بلي غرو ايديتور، يعني الشركات اللي مشهورين نتاع البيوس. كاينه امي اللي هي هاد الكابتشر نتاع ليكرون، امي امريكان تريندز انترناشونال. كاينه شركه اوارد، كاينه فينيكس، هذه لا بروميير ا لونسي ان بيوس كومباتيبل الاي بي ام. كاينه حتى اي بي ام، و سيت سوسيتي فينيكس راه هي اللي شراتها شركه اوارد. بعد يعني مابقاتش فينيكس ولا غير بقى لنا اوارد. كاين بيان سور دوطخ، كاينين انتل، كاين موتورولا، كاين بليزيور. اذا هاد البيوس هذا كاين في جميع لي كارت مير، راه ماشي غير في لي زورديناتور، راه حتى في لي بورطابل، يعني التليفون تاع التليفون بورطابل، في لي تابليت، وفي حتى في لي ديسك دور. يعني باش كيعرف الاورديناتور ملي كنبرونشي مع واحد ديسك دور شحال فيه في الكاباسيتي ديالته، شحال فيه من سيكتور، شحال فيه من تيت، شحال فيه وان سيت سويت. كلشي هذوك دو زونفورماسيون اللي هما مسجلين اون روم في في الماتيريال اللي كنكونيكتيهم. اذا هذا بالنسبه للبيوس. وغادي نقول لكم دابا السلام عليكم ورحمه الله. غادي نعاود نصيفط لكم الدوزيام بارتي اللي غادي نهضروا فيها على الشيب سيت.